بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له،
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع لهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله